واحد ماشي واحد. تهيئة واد كزناية هو مشروع ضخم، القيمة الإجمالية ديالو هو 150 مليون درهم تقريبا، اللي فيه عدة متدخلين منهم ولاية طنجة تطوان الحسيمة، وزارة التجهيز والماء، وزارة المالية، كذا الجهة طنجة تطوان الحسيمة، وكالة تنمية أقاليم الشمال، وجماعة كزناية. المشروع اللي بدا تقريبا هذه شهرين، المساحة ديالو تقريبا 7 كيلومتر ونص. كاين des parties اللي فيهم ضالو يعني مغطيين، وكاين بعض الأغلبية على شكل مفتوح. المشروع هذا المدة الزمنية ديالو تقريبا 24 شهر، باش تكمل على 3 أشطر ل 4 أشطر. فحال اللي قلت، مشكل هاد الواد جا باش يحل تهيئة الواد، جا باش هاد المشروع تهيئة الواد جا باش يحل المشكل اللي عندنا كبير ديال الفيضانات اللي كتعرفوهم جماعة كزناية في الفترة ديال التساقطات المطرية فصل الشتاء. احنا كنتفائلوا خير ان شاء الله كمجلس ولا كساكنة جماعة كزناية بهذا المشروع اللي عاي يقوي ويكون تتمة ديك المشاريع ديال البنية التحتية جماعة كزناية.